الله أحمده وأستعينه وأصلي وأسلم على خير خلقه سيدنا محمد، وبعد، فقد انتهينا في اللقاء السابق إلى البحث في كلمات كنتم وفي ريب، ونزلنا وعلى عبدنا، وقلنا إن الحق سبحانه وتعالى تدرج في التحدي مع المكابرين المنكرين، فطلب منهم أن يأتوا بمثل القرآن، ثم تدرج معهم فطلب منهم 10 سور، ثم تدرج وطلب سورة. والنزول في المتحدى به من القرآن إلى 10 إلى السورة دليل من المتحدي على أنهم لن يستطيعوا أن يأتوا بأكثر سورة، ويسهل عليهم أمر التحدي، فيقول: سأسايركم إن كنتم لم تستطيعوا أن تأتوا بمثل القرآن، فأنا سأتساهل معكم وأطلب منكم 10 سور. فلما لم يفعلوا طلب منهم سورة، والسورة أنتم تعلمون أنها طائفة من القرآن، سميت سورة لأنها مسورة محددة، أو سورة لأنها منزلة، أو سورة مخفف سؤر أي بقية. إذن فعلى كل حال مدلول كلمة سورة مفهوم لنا، وما دام مدلول كلمة سورة مفهوم لنا، يبقى ما يصدق أنها سورة في البقرة يصدق أنها سورة في إنا أعطيناك الكوثر. فإذا كان الله تحداهم بأن يأتوا بسورة، ما نقول لهمش هاتوا لنا سورة البقرة، بما يطلق عليه سورة، واللي يطلق عليه سورة عندنا أقصر سورة، هاتوا أقصر سورة. كلمة مثله وفي آية أخرى من مثله ترق أيضا في التحدي معه، لأن المثل يقال فلان مثل فلان، وفلان آخر مثل فلان، وفلان آخر مثل فلان، لكن المثلية مختلفة، ده مثله شوية بسيطة، وده مثله متوسط، وده مثله قوي. فالله لا يقول ائتوا بسورة مثله يعني زيه تمام، لا، من بداية ما يقال له مثل. يبقى أيضا ترقي في التحدي، مش مثله يعني مثله، لا، من بداية ما يقال له مثل. وعلى هذا نفهم ان من هنا كما قلنا ايضا سابقا ان اياك ان تقول في كتاب الله من زائدة، من زائدة، وهي من مثله، هي ايه؟ مثله. يقول لك مثلا ساعة ما تقول ايه؟ ما جاءني رجل، الرجل مفهوم ان المقابل للمرء، لكن في الرجولة درجات مختلفة. فلما تقول ما جاءني من رجل، يعني من بداية ما يقال له رجل، مش من قمة ما يقال له رجل. زي ما قلنا سابقا: ما عندي مال، أنت نفيت أن يكون عندك مال، لكن لعلك نفيت أن يكون عندك مال له قيمة، يعني ما عنديش 100، ما عنديش 1000، ما عنديش مليون، إنما عندي حاجة بسيطة. إنما لما تقول ما عندي من مال، يبقى من بداية ما يقال له مال، ولا ملين. يبقى إذا ما فيش حاجة في القرآن اسمها إيه؟ زائدة، هي جاية علشان إيه؟ تفهم البداية. فساعة نقول من مثله، أنا لا أريد مثله يعني طبق الأصل، ولكن من بداية ما يقال له إيه؟ مثله. يبقى برضو ترقي في الإيه؟ في التحدي. وادعوا شهداءكم، وما دام هتجيبوا شيء تقولوا انه مثل القرآن، يبقى عايزين ناس يحكمهم بقى، يقولوا ده زيه ولا مش زيه. انا فوضتكم في ان تأتوا بالشهداء، لا يفوضهم في ان يأتوا بالشهداء، المعينين او الحاكمين على انه مثل هم اللي يجيبوه،
ساعة زي إذا دي ثقة بأن مطلق العقل الفطري المرتاض على البيان ساعة ما يسمع أي حاجة هيقول لا ليست كالقرآن. حتى هم اللي جايبينه، هم اللي ايه؟ اللي جايبينه. مش جبنا احنا واخترنا شوية وانتم اخترتوا شوية. لا، ادعوا شهداءكم، اما الشهداء الذين يحضرونكم ويعينونكم على ان تأتوا بالمثل، او الشهداء اللي هيحكموا لكم. بس اياكم ان تقولوا الله، ما تقولش يشهد الله ان ده مثله، لاننا قلنا شهادة الله هنا ايه؟ غيبية ومش هنقبلها، لان انتم اللي بتقولوا يشهد الله. ربنا ما قالش انا شهدت، لو قال شهدت يبقى على العين والراس، انما انتم بتقول ايه؟ يشهد، بتدعي ان الله. وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم ايه؟ ان كنتم صادقين في الارتياب. ومعنى صادقين يعني اتصفتم بالصدق في ان ده يرتاب فيه. الصدق ما هو؟ ما هو الصدق؟ الصدق نعلم انه يقابله ايه؟ الكذب. فعايزين نفهم النسب اللي تأتي فيها الصدق والنسب اللي تأتي فيها الكذب. قال لك كل متكلم يتكلم بكلام مفيد. فيه كلام انما ما بيبقاش مفيد. يعني مثلا لما تقول محمد وتسكت، نقول ايه يعني محمد؟ ايه ماله؟ شوف كلمة ماله دي دليل على انك ما استفدتش. لكن لو قال لك من عندك فتقول محمد، يبقى ضمنت الى محمد عندي محمد اللي هي وردة في مين؟ في كلام السائل. تبقى هي كلمة واحدة صحيح، انما افادت ولا ما افادتش؟ اذا ما تقولش كلمة واحدة، لا كلمة واحدة بس تكون مش مفيدة، لا ينضم اليها كلام ايه؟ كلام اخر. اذا فالكلام المفيد اللي يحسن السكوت عليه نقول له تعالى بقى، الكلمة اللي انت اتكلمتها مفيدة دي يحسن السكوت عليها، اسمها نسبة كلامية. قبل ان تتكلم بها دارت في ذهنك، يعني ما قلتهاش كده من لسانك قبل ما تمر على ذهنك. ليه؟ لان اللي بيقول كلام ما يمرش على الذهن هو المجنون، ولذلك عفناه من المسؤولية، لان لازم الكلام يمر على ايه؟ على الذهن. يبقى قبل ما توجد نسبة كلامية لازم توجد ايه؟ ذهنية. وبعدين في نسبة خارجية. انا قلت مرة لما اجي اقول ايه؟ محمد مجتهد. محمد مجتهد دي اللي قلتها سمعتها مني، دي نسبة كلامية. قبل ما اقولها لك استحضرت المحكوم والمحكوم عليه وعرفت القضية وقلت محمد مجتهد. نقول له تعالى بقى، الخارج عن النسبتين صحيح فيه واحد اسمه محمد وصحيح انه مجتهد، فان طابقت النسبة الخارجية النسبة الكلامية اللي انت قلتها يبقى ده اسمه كلام ايه؟ صدق. وان خالفتها يبقى اسمه ايه؟ كذب. يبقى الصدق ان تتطابق النسبة الكلامية الناشئة عن النسبة الذهنية مع النسبة الايه؟ الخارجية. والكذب الا تتطابق النسبة الكلامية مع النسبة الخارجية. الكذب عادة لانه مش واقع يتضارب. يعني من الجائز ان واحد يقول لك حدوته ويكذب فيه، وبعدين يجي بعد اسبوع تكلمه في الحدوته يقوم يلتفت تلاقي كلامه ايه؟ تناقض. ليه تناقض؟ لانه لا يوجد له واقع خارجي يحكم كلامه. لو هو بيستملي واقع خارجي كان ما يختلفش، الخارج بيقوله هو اللي حصل. لكن له نظرا لان ملوش واقع خارجي يبقى مغلبان مش عارف هو كذب المره اللي فاتت قال ايه، فيروح ايه؟ ملخبط. تقوم انت تفهم انه ايه؟ انه كلام كذب. يبقى اذا الكذب كلام لا يوافقه خارجا، وما دام لا يوافقه خارجا ما فيش رابط من الواقع يربطه، وما دام لا رابط من الواقع يربطه يبقى هتضطرب فيه. ولذلك العرب القديم قال لك ان كنت كذوبا فكن ذكورا. افتكر انت كذبت امبارح قلت ايه، احسن لما تيجي تكذب النهارده اكمن ما فيش واقع يربطك، هتقول كلام تاني يتضارب الكلامين يعرفوا انك انت ايه؟ يعرفوا انك انت ايه؟ كذاب. او اياك ان تكرر في النسب ما يتعارض. تكرر في النسب ما يتعارض. ليه؟ لان الواقع يقع على لون واحد، فاذا جئت بلون متعارض اخر يبقى فهمنا انه ايه؟
انه كذاب على كل حال، يا في الاولى يا في الثانيه، ويمكن كذاب في الاثنين. الله، زي ايه مثلا الجماعه اللي كانوا واقفين يشوفوا الهلال، هلال رمضان بقى، اول ما كانوا زمان يشوفوه يطلعوا على المشارف العليا ويبصوا كده عشان يشوفوا الهلال جه عشان يصوموا ولا ما يصوموش. طيب، فطلعوا مره علشان يشوفوا الهلال، ما حدش شافه ابدا. ففيه راجل كده قاعد يحدق في الافق لحد ما شاف الهلال. فلما راى الهلال لفت الناس الى موقعه وقال لهم خذوا مثلا ما يساوي متر من الافق وتعالى نحد شويه، واحد قعدوا يحددوا لحد ما شافوا ايه؟ راوا الهلال جميعا. أمن بعض سروا منه جدا واطروه اطراء عظيما. يا سلام فلان راى الهلال، يا سلام فلان راى الهلال، فغره ذلك الاطراء، فقال ودي كمان واحد. نسب مختلفه بقى كده. اذا النسب يجب ان لا تتضارب. فان كنتم صادقين صحيح، ان كنتم صادقين وكلامكم ده موافق للواقع هاتوا، فإن ما قدرتوش تجيبوا يبقى لزمتكم الايه؟ لزمتكم الحجه. وبعد ذلك حكم الله بانهم لن ياتوا. حكم الله بانهم ايه؟ مش هيجيبوا. ما هو قال لهم فاتوا ايه؟ بصورة ان كنتم ايه؟ فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. كلمة إن لم تفعلوا دي أول ما تيجي احنا بنقول ان دي دائما الشرطية فيها الشك، يعني تأتي للأمر المشكوك فيه. ولما يكون أمر متحقق نقوم نجيب ايه؟ حاجة اسمها إذا في الشرط. إذا لما تقول إذا جاء نصر الله والفتح يبقى ايه؟ يبقى جاي. لكن لما تقول إن ذاكرت تنجح، إن حصل يبقى هيحصل، يبقى فيه ايه؟ فيه شك. ولذلك ديك مني إن حرف وإذا ظرف اسم يعني، وكل حدث من كل فعل عايز له ايه؟ عايز حدث وايه؟ وزمن. فإذا جبت أداة الشرط زمن يبقى أنت قربتها من مين؟ من عنصر تكوين الفعل، من الحدث يبقى متحقق. ولذلك كل ما تشوف حاجة عايز تحققها تقول إذا، كل حاجة مشكك فيها هي تقول ايه؟ إن. فهو قال فإن لم تفعلوا. وبعدين لكن برضو يعني ممكن اي فيها شك ايه؟ النسبتين واحد. اراد ان يرجح الجانب المانع فقال وانا اقول لن تفعلوا، وده امر اختياري. احنا كنا في حلقة سابقة قلنا اذا تكلمت امام مختار في ان يفعل او لا يفعل ثم حكمت بانه لا يفعل، يبقى انت ما بتسيطرش عليه عشان ما يفعلش، ولكنك علمت ان قدرته مش حقيقة. فلما ياتي على وفق ما تقول ما يقالش انك قهرته على ان لا يفعل، لا، علمت انه لا يفعل، لان ملكاته واستعداداته ايه؟ ما يمكنش تاتي منها. فان لم تفعلوا ولن تفعلوا، يبقى دي من ضمن اخبارات القران الغيبيه في انه اخبر عنه مع انهم جاحدوا ومع انهم منكرون ومع ان فيهم لجج. قال لك انا بتحداهم وترقيت معهم في التحدي الى الادنى الى الادنى الى الادنى، ومع ذلك مش حاجه. ليه؟ وثوق انهم لن يجرؤوا على انهم يفكروا في العمليه دي. عدم قدرتهم في ان يجرؤوا ليفكروا في هذه العمليه يبقى ده دليل منهم على ان الريب الذي يدعونه ريب مفتعل. هم مش عايزين يامنوا بس، هم لا يريدون ان يؤمنوا. فان لم تفعلوا ولن تفعلوا، قال لهم ما دام لكم قدره بقى على ان تتفادوا الاشياء، انا اريد منكم الايمان وان تؤمنوا بصدق الرسول في التبليغ عنه، وانتم لكم خيار في ان تؤمنوا او لا تؤمنوا، وقدرتم انكم تنفذوا اللي في فكركم وانكم لا تؤمنوا. ما دام انتم بقى يعني كده لكم ذاتيه كده وتقدرون على ان تفعلوا ما تريدون، يبقى ان كانت الذاتيه دي هتبقى لكم، يبقوا اتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره. ما دام لكم ذاتيه بقى كده وبتقدروا اللي على كيفكم تمشوه واللي مش على كيفكم
ما تمشوش. يبقى اذا نشوف الذاتيه دي هتفضل لكم ولا لا. ان كانت هتفضل يبقوا ايه؟ اتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره. الله، ده وعيد. معنى هذا الوعيد انه بيقول لهم انا الذي اعطيتكم ذاتيه الاختيار. يعني انتم لم تختاروا قهرا عني. لو لم اخلقكم مختارين في ان تفعلوا وان لا تفعلوا او تؤمنوا او لا تؤمنوا، لو لم اخلقكم كذلك ما استطعتم ان تخرجوا عن مرادي. خلاص؟ ولذلك لا تخرجون عن مرادي ساعة امنع عنكم عنصر الاختيار، والمسائل تبقى واقعة عليكم، ما يقعش حاجة منكم ابدا. امتى؟ في اليوم الاخر. لان الله في الدنيا ملك امور بعضنا لبعضنا، وملك المسببات للاسباب، وجعل لبعض الناس ولايه. دي كلها مرادات الله في الخلق الاول اللي هو الدنيا. لكن في يوم القيامه ما حدش له ذاتيه ولا سبب ولا مسبب، ولذلك سيقول لمن الملك اليوم. انتهى كل شيء. كان لكم غير ذاتيه، لا كانت لكم ذاتيه حينما جعلت لكم ذاتيه في ان تسخر لكم الاشياء، ذاتيه في ان تختاروا، انا واهبها لكم. لكن حين اسلبها في الاخره ويكون الامر كله لي، ما يبقاش لكم ذاتيه. ان كانت عايزين بقى الذاتيه ابقوا خلوا الذاتيه التي منعتكم من الايمان ان تقيكم من ايه؟ من النار. ومش تقيكم انتم بس، ده سياتي معكم ليكون وقود النار من اللي كنتم بتعبدوه. شوف الذله بقى، اللي كانوا انكم وما تعبدون من دون الله حصبوا جهنم. يبقى شوف بقى لما كانوا هم بيعبدوا، وبعد ذلك لان العابد يرتجي نفع المعبود، فاذا ما جاءت لحظه ورأى العابد فيه أن المعبود معه منفعل لقدرة أقوى منه، وفي العذاب تبقى دي الحسرة الكبيرة. يمكن لو ما كانش شافوا الحجارة اللي كانوا بيعبدوها دي وياهم قالوا لا، ده دلوقتي الحجارة هتاخد خبر وتيجي تنقذني. لا، اهي وياكم معاكم، إنكم إيه وما تعبدون من دون الله حسبوا جهنم. ساعة يرى العابد معبودا بغير حق معه في ذات الجزاء، يبقى ايه؟ يبقى إيه؟ انتهت الذاتية التي كانت لك. فكأن الله ينبههم يقول لا تغتروا بذاتية لكم خلقتها فيكم لتختاروا أن تؤمنوا أو لا تؤمنوا، ولكن اعملوا لشيء آخر وهو يوم تنعدم فيه هذه الذاتية ولا قدرة لكم مع قدرته. ولذلك كنتم في الدنيا تعيشون بالأسباب، تروح تزرع وتقلع وتروي، إنما أنت في الآخرة عايش بالمسبب بكون. انتهى كل شيء. فمن احترم أمر الله فيما له فيه اختيار في الدنيا يعطيه هذا التصرف في الآخرة. يبقى إذن أنا حجبت نفسي من بعض الشهوات لأحقق لها أعلى من الشهوات، والصنف الآخر أعطى لنفسه بعض الشهوات ليمنع عن نفسه كل الشهوات. إذن فقول الله فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا، إن لم تفعلوا ساعة ما تشوف لم يعرف أنها انصبت على النفي في الماضي، ولكنها لا تمنع أن يحدث الآن أو يحدث بعد ذلك. لم أحصل على كذا ويمكن أحصل عليه بعد شوية. أم قال لهم لا، إن لم تفعلوا، يمكن دي فيها ناس قال لهم ولن تفعلوا، يبقى حكم بأنهم. يبقى ما دام الأمر كذلك ونفذتم مرادكم ومراد اختياركم الذي خولته لكم، مش قهر عني. اللي كفر لم يكفر قهرا عن الله، ولكن كفر لأن الله أعطاه الخيار في أن يكفر وأعطاه الخيار في أن فمن شاء فليؤمن ومن شاء. لأنه لو قهر على الإيمان ما بقي واحد ما يجروش واحد يكفر أبدا. إنما حين ترك الخيار نيجي نقول له الخيار لن يبقى لك، لأن الخيار صحوة الذاتية.
وما دام صحوة الذاتية هيجي يوم يمتنع الخيار وتبقى لا ذاتية لك. فانت ان كنت بتغتر بالذاتية والخيار فلازم تعمل حساب يوم ما فيش فيه لا ذاتية ولا اختيار. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة، عشان يديلهم الحسرة الكاملة، لأنه لعلهم يظنون أن الذين كانوا يعبدونهم سيعلمون بعذابهم فيأتون لإنقاذهم. لا يشوفوهم وياهم في النار. فإن لم تفعلوا ولم تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. شوف بقى، مش لسه هخلقها، ده جاهزة من الآن، جاهزة من الآن دي بتدينا ايه؟ ليه؟ في أعدت الجنة وأعدت النار، دي تطمين غاية الاطمئنان للمؤمن وترهيب غاية الإرهاب للكافر. لما تيجي تقول لابنك إن نجحت هجيب لك عجلة، خلاص، غير ما تروح تشتري العجلة. ليه؟ لأنه يقول لك يمكن يغير رأيه، يمكن ما يبقاش يامها معاه فلوس، تقعد الخواطر لكن لما تجيب انت العجله كده بورقها وتروح حاططها كده في الصندره وتسك عليها وتقول له بقى نجحت يا عم العجله، تبقى العجله قدامك. يبقى أعدت دي معناها معناها مش لسه هينشئها. ولذلك الرسول عليه الصلاه والسلام قال عرضت علي الجنه، المكت بتاعها كده اتعرض، ولو شئت ان اتيكم بقطاف منها لفعلت. يبقى يدل على انها على انها موجوده، مش لسه هوجدها، مش لسه. هو ان وعد انه سياتي بها اهلا يبقى صادق، انما برضه علشان والواد بقى كل يوم كده يمشي يبص على على العجله ويطمئن، وكل ما يجي يكسل يقوم يشوف العجله. فانت ساعه ما تشوف الجنه اعدت كده ولا اخره، يقوم ده يعمل فيه يخليه يشجعه على انه يذهب في الطريق اللي يوديه لمين؟ اللي يوديه للعجله دي. العجله بالنسبه للصغير زي الجنه بالنسبه لنا. يبقى اعدت، وما دام اعدت يبقى ده كلام يخوف.